جاء في الحديث الصحيح من حديث أبي هريرة أنه قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا قضى الله بالسماء الأمر ضربت الملائكة أجنحتها كأنها سلسلة على صفوان. الحديث هذا: هل صوت الرب جل وعلا كصوت السلسلة على الصفاء؟ وما معنى هذه العبارة كأنه سلسلة على صفوان؟ وهل في هذا تشبيه بصوت الرب بصوت المخلوق؟ لا، يحمل لعل هذه معنى التتابع، وإلا صوت الرب ليس كصوت المخلوق، فصوت السلسلة ماذا؟ صوت ربما يسمعه من كان قريبا منها، أما صوت الله فيسمعه ما كما جاء ينادي بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب، فليس هناك مشابهة بين الصوتين. لا، إذا كان في مسألة التتابع يعني الصوت الكبير، لكن صوت المخلوق يليق بعجزه وفنائه، وصوت الخالق يليق بقدرته وبأبديته، والله المستعان.